السلام عليكم اخوان، كما كتشوفوا معايا احنا المحل الثاني، احنا المحل الثاني، المحل ديال اورير، وهالحوت اللي كاين. وكما كتشوفوا معايا يعني كما قلت لكم الناس اللي غادي يدخلوا غيدخلوا بالنسبة للاثمنه، فكما درت في العنوان في المحل ديال حي الكويره، فهذيك مبادرة، يعني مبادرة حنا كاسره ولا كعائله يعني قررنا نديروها من جابتها الوقت، قررنا نديروها غنديروها، يعني درناها ديك المبادرة. وبالنسبة للاثمنه اللي كاينين في المحل ديال اكادير وديك المبادرة، فهي كاين كما قلت لكم بزاف ديال الاسباب، يعني اعتبروها مبادرة تضحية، اعتبروها كما بغيتو تعتبروها. كاين الحوت اللي في اكادير اللي فيه الخطية، وكاين اللي خدامين فيه فابور، كاين اللي فابور. اما بالنسبة لهذا المحل هذا، فهذا المحل هذا يعني سلام الزبير رامي، تحياتي لك الزبير رامي، سلام خويا حكيم. كما يعني شفتوا العنوان ما درتش مبادرة، ولكن هنا كاين واحد شوية الرباح، واحد 5 دراهم، 4 دراهم، حتى 6 دراهم على حسب الحوت في الكيلو رباح، يعني واحد شوية ماشي شي حاجة كثيرة، يعني اللي يجعل البركة واحد شوية. وبالنسبة للمحل ديال اكادير فهي مبادرة، والحوت اللي كتشوفوا راه الحوت اللي كيما هو ونفسه هو. فرار على السلام خويا حكيم، معكم السلام خويا فرار. رشيد الساخي صباح الخير، صباح النور. زكريا اسعد الله صباحكم. نعطيكم دابا الاثمنه بما دخلوا الاخوان. كاين شوية الحوت مخلط على الحوت، كاين شي حاجة مقاده، كاين شي حاجة مقاده، شي حاجة ما مقاداش. المهم بين وبين، بحال قمرون غليظ 60 درهم، 60 درهم قمرون غليظ. وقمرون غليظ ما بيناش نديروا ليه 65، حتى هي اعتبروها ناقصه شوية. قمرون غليظ اليوم في ال maximum القانون تاعو كان غيكون 65 الغليظ غير اليوم، حنا درنا ليه هنا 60 ودرنا ليه تما 58. اما بالنسبة لل moyen، ال moyen لا ما تهضروا عليه، ال moyen 50 درهم تماك بلا ما كيما قلت لكم راه مبادرة، يعني كاين الفرق. ال moyen ديال تما هو اللي بثمانو، هذا راه فيه واحد شوية، هذاك بثمانو، هذا ال moyen ديال اللي كاين في الكويره. وبالنسبة المهم تحياتي يوز، تحياتي لك. المهم نحاول نقرا التعاليق اللي كاين شي اسئلة شي حاجة. الكولا 35، 35. المهم السيبيا راه قلت لكم مبادرة، مبادرة يعني هادشي اللي غنقول لكم. اللهم بارك امين خويا هشام. هشام هادي علاش هادي؟ حيدة ديال الشرب صافي. المهم كيما شفتوا معايا اللهم بارك امين. عبدو صباح الخير، صباح النور. وكيما شفتوا شحال التون، شحال داير؟ 60 درهم. بخير لاباس عليك، كلشي بخير يا رشيد، لاباس عليك كلشي بخير الحمد لله. وكيما شفتوا معايا نعطيكم دابا الاثمنه، غنبارطاجي معكم الاثمنه دابا هو الاول، نعطيكم الاثمنه ديك الساعة. الصنور 45، 45 درهم الكيلو، الصنور 45، 45 درهم الكيلو. الكوكروج 25 درهم الكيلو، 25 الكوكروج 25 درهم الكيلو، 25 الكوكروج 25 درهم الكيلو، 25. روبيو 18، 18 درهم الكيلو، روبيو 18. البوقه 18، 18 درهم الكيلو، 18. المسطيل 35، 35 المسطيل. حكاين المحل ديال الخيام كيكون فيه شوية ثمينة معطلة، اغلبية الناس في الصباح مشاو. حسن لا قداو الغرض، قداو الغرض قبل ما نجي انا كاع ما ندير live قداو الغرض. بالنسبة للناس اللي ما بغاوش قمرون والميرنا قداو الغرض من الصباح. 35، 35 المسطيل 35. واحد شوية ال partage الاخوان، واحد شوية التفاعل. الحداد 25، 25 درهم الكيلو، الحداد 25. وهذا الحداد 40 درهم الكيلو، الحداد الغليظ 40 درهم الكيلو. حتى هنا كاين اثمنه مناسبة. هذاك عرفتوا داك قمرون الميرنا شوية 40 درهم الكيلو، 40 درهم الكيلو، 40 درهم الحداد. وهاد الشامه 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو، هذه 50 درهم الكيلو، وهذه 80 درهم الكيلو، 80 درهم الكيلو، وهذه 65، 65 فوشامه 65، 65 درهم الكيلو. البريكه 55، البريكه 55، 55 درهم الكيلو، 55. فوشامه 47 درهم الكيلو، فوشامه 47 درهم الكيلو، 47. الشرغو 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو، الشرغو 50 درهم الكيلو. الشيليا غليظة 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو، الشيليا غليظة 50 درهم الكيلو. الله يوفق امين خويا كريم. 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو. الصنور 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو. سرقاله 43 درهم الكيلو. الحوت راه الجودة ما نتكلموش عليها، الجودة راه بحال بحال، بالنسبة للجودة بحال هنا بحال ليه، غير كاين الحوت اللي كاين تما ما كاينش هنا، وكاين اللي كاين هنا ما كاينش هنا، الجودة بحال بحال. 43 درهم الكيلو، 43 سارقاله 43. باكره 80 درهم الكيلو، 80 درهم الكيلو الباكره، 80 درهم الكيلو. لاباطيش 35 درهم الكيلو، 35. la batiche 35، 35 درهم الكيلو، 35 la batiche، 35. والكولا 35، الكولا 35، 35 درهم الكيلو، الكولا 35. السيبيا 65، 65. شامة 80، 80، شامة 80. وهذه 60، هذه 60، هذه 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو. الميرنا 50 درهم الكيلو، الميرنا 50 درهم الكيلو. الميرنا ثمنها، ميرنا وقمرون moyen في تماك ثمنه، ما كاينش المزاح. 50 درهم الكيلو، 50 درهم. العشاش قلت انا مبادرة وخليت يعني اكادير، اكادير راه فوق راسي، راه انا اكادير عارفوا النهار الاول كلشي. المهم بلا من 50 درهم الكيلو، 50 درهم الكيلو، 50 درهم. وحنا راه غادي في المبادرة وباقيين فيها. كالامار 115، كالامار 115. كالامار غاليه، كالامار 130، 125 باش تعرفوا. المهم 115، 115، 115. قمرون الغليظ 60 درهم الكيلو. شحال هنا هذا الباجو؟ هذا الباجو 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو. الباجو الحر 95، تا هو المليح بحال بحال 95، 95. اليوم ما كاينش في كاينه، درت ال live ديال الكويره. 95 الباجو الحر extra، 95، 95 درهم الكيلو، 95. التون 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو. التون تماك 45، 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو. البيض 55، البيض 55 درهم الكيلو، البيض 55، البيض 55. ها راه هنا دير هنا 48. قمرون ال moyen 48، ماشي مشكل، 48، 48. قمرون ال moyen 48، 48. قمرون ال moyen 48. الملويه 45، الملويه 45، 45 درهم الكيلو، الملويه 45. هاد السنور اللي شفتو، ها السنور 50 درهم، ولكن هادو راه القزاز والراس باش تعرفوا الراس ما نحسبوش، الراس كيتباع بواحد 10 درهم، 15 درهم. هادو راه قزاز، هادشي علاش 50 درهم. ها باش تعرفوا، ها القزيبه ديال السنور، ها القزيبه ديال السنور. الغليظ ديري 70، ديري غليظ، غليظ كامل ياك، ديري 70. ال sole plage الغليظ شي حاجة تسالات 70 درهم الغليظ، ماشي داك بحال هذاك ديال 48 لا 50. شفتوها القزاز هذا 50 درهم الكيلو، 50 درهم. وهاد الحوت اللي كاين الاخوان، رشيد يتصالح طوطو، الطريق ما بعيداش، دغيا وصلتي لورير. السيبيا في محل الكويره 55 درهم وورير 65، فرق ديال 10 درهم. غنقادو بلاتي، غنحيد واحد الفرق هنا. راه السيبيا غالية تماك، مبادرة كما قلت لكم. دير هنا 60 درهم، دير هنا 60، 60 درهم. دابا راه هذيك المحل ديال المحل تما، راه قلت لك مبادرة تماك، يعني تما كاينه تضحيه، يعني فاش كنقول كاينه تضحيه، كاينه تضحية تماك. وراه سبق لي قلت لكم كاين الفرق، يعني كاين الفرق، كاين الفرق. هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم حيتي باش خويا حكيم، الباجو الحر extra شي جوج بياسات ما يفوتوا 6 كيلو. كاينين اخويا الحلو، كاينين. ها هو 95، 95 الباجو بحال بحال 95. سيبيا غالية في بلاصتها، راه كيما قلت لكم كاين الحوت اللي في اكادير اللي فيها ما الا قلت لكم ما غاديش تطيقوا، ما صعيبة تدخل العقل، صعيبة والله، والله الا صعيبة تدخل العقل، ما عرفتش كيفاش غادي. السلام حكيم، السردين بريك، السردين لا، السردين ما كاينش، كاين تماك 9 دراهم الكيلو. ابو محمد مصطفى اورير، الصمته لا خوله، ما كاينه الصمته هنا. شي بياسه، شي صنور، شي تصوب، شي نشوف نقراو التعاليق. الزبير رامي، هذا المحل راه عندهم صرف كثيره، ضروري ما يكون ثمن زيد شويه. كاين هنا à part، كاين à part المصايب وداك الشيء. راه قلت حتى في العنوان مبادره، يعني مبادره، ما كاين شي حاجة ما بغيتش ندخل نتعمق فيها معاكم، ما بغيتش نتعمق فيها مزيان. ولكن بالنسبة للمحل ديال اكادير غتكون واحد المنافسة شريفه، يعني منافسه شريفه. واكادير فيه بزاف المحلات ديال الحوت، ما كاينش غير انا بوحدي. ومن نهار بديت انا ديك المبادره، نهار بديتها ذاك اليوم الاول ديال السبت، فالثمن ديال الحوت طاح في اكادير كامل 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 طاح فيه. خصني نخلي الحوت الى ما يعني مثلا واخا الناس ما كيتقداوش عندي الحوت انا وبعاد عليا بواحد مثلا 50 كيلومتر، وكاينين ساكنين في اكادير وما غيجوش كاع البلاصة اللي فيها انا الكويره، على الاقل هما غيشروا الحوت رخيص، غيستافدوا مني انا. ولكن الى الثمن مثلا في اكادير راه كلشي غيطلع، يعني كلشي غيطلع، يعني كلشي كيتسناني انا نطلع باش يطلع. اكادير ما غاديش يطلع فيه الثمن ويبقى فيه نفس الثمن. اورير بلاصة بوحدو، اكادير بوحدو. غير اكادير كما قلت لكم راه تضحيه، يعني تضحيه. وان شاء الله، ان شاء الله من القدام يكون خير وندوزوا المبادرة من الاورير حتى هي نديروها هنا ان شاء الله، ونحاولوا نديروا الاثمنه يعني من القدام. روعه روعه، وفقكم الله الاخ حكيم، يسر اموركم، امين. روعه روعه. سيدي شي ديها التصوت سير. غنجيو نصيبو دابا الصنورات. المهم هذا الحوت اللي كاين كما شفتوا معايا عمرهم الحلو. اميمة عند واحد بلاتي نشوف التعليق تاعك. الحلو بلاتي رجع. ابو محمد صويره قال لي بلي هذيك المبادره، يعني راه كاين الحوت شاري ب 42 وكيبيعوا تما والله لا اقسم بالله العظيم ود ابو محمد مصطفى الا واكثر كاع مازال الا ب 44 ودير ليه 40 وزيد وزيد وغادي. قلت مبادرة انا غنمشي غنجمع معكم. عبدو مارو السلام السلام. الحلو قلتي لي شي باجوات هما الحر جوج بياسات ما يفوتوا 6 كيلو. عند واحد جوج بياسات ديال الباجو ما يفوتوا 6 كيلو. كي قلت لكم هذيك مبادرة، وانا كاين في اكادير اوريره مدينة بوحدو، اكادير مدينة بوحدو. فاش مشيت اجي اجي حل هذا الباب، وفاش مشيت لاكادير درت لك مبادرة، وكما قلت لكم ما كاينش انا بوحدي في اكادير، اكادير عامر موالين الحوت. ومن نهار السبت اللي بديت انا الحوت طاح في الثمن في اكادير كامل. على الاقل الناس اللي كيتفرجوا فيا في اكادير نفسه بعاد عليا مثلا ما يقدروش يجوا عندي، فهم كيستافدوا على الاقل غيستافدوا مني حتى انا. ولكن هاد الثمن الا مشاو طلعوا في اكادير فراه اكادير كله غيطلع فيه الثمن. انتم راه كتشوفوا بعض الاثمنه اللي في اكادير بيني معايا مع البويره فرق حتى 20 درهم 30 درهم في الكيلو، وغادي يطيحوا مازال. هادشي عجبتني المبادرة. وبالنسبة لاكادير والناس اكادير راه هي يعني بالصحة والراحة. هاد المحل راه عندهم صرف كثير، ضروري يكون الثمن زيد، ما كاينش شي فرق كثير. قمرون 3 دراهم، السيبيا 5 دراهم، السيبيا راه ثمنها وقل، السيبيا راه كطيح بقل من داكشي باش كنبيعوها، ولكن كاين ناس كيدوها. والاهم وكنأكد لكم، يعني الاهم وكنأكد وقلتها في ال live الاول، هو ان نفس الحوت اللي كتشوفوه في ال live هو نفس الحوت اللي كدو، نفس الحوت. وراه الاغلبية يعني ما نتكلمش على الحوت بوحدو، في جميع المنتوجات، فراه داكشي اللي كتشوفو راه ماشي هو اللي كتشرو. وسبق قالها واحد ال live، تحياتي لواحد السيد داك مول الفوقية داير واحد ال live البارح تفرج فيه نيت انا نتكلم على هاد البيع ديال الانترنيت، ومن الناس اللي يتفرجوا فيه راه غيفهموا يعني اش قال. محمد علي تبارك الله الاثمنه في المتناول، ما كاينش فرق كبير بين العيون عندك، نتمنى لك التوفيق والنجاح. امين خا محمد. ابتسام الزهروني خويا حكيم واش ممكن كومونديو من اكادير حيت ناقصه في الثمن؟ ابتسام القضية ديال اكادير ماشي دابا، واحد يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام حتى الاسبوع الاكثر غادي نديروا نوامر. بالنسبة للناس اللي غادي يجيو غادي يعيطوا في التليفون يقول لك commander لي هذه وبيت هذه عبر لي هذه وغنجي ليها هذه غنديروها. ولكن بالنسبة للتوصيل اللي ما غاديش نقدر نديروه، حيت عرفتوا التوصيل فاش كاين شي دري الشيفور مثلا عنده اللي نفرض عنده غير 10 الكوموندات، التوصيل 10 الكوموندات غيدير فيهم ساعتين ولا ساعة ونص، والاغلبيه فاهم هذه القضية هذه. علاش مثلا فاش يعيط لواحد السيد مثلا يكون في الداخلة هو في السلام كيقول لي غنتلاقاو هنا في الداخلة مثلا، كيقول لي كيتسنى ساعة المكانة نص ساعة، وهذه معروفة هذه القضية هذه. كيولي كل واحد كيجلس معاه نص ساعة، كاين اللي كيعيط عليه مثلا هاني هنا جي عندي كيمشي عنده كيتسنى ربع ساعة ثلث ساعة. يعني الشيفور اللي بيفرق 10 الكوموندات وخرج معاه 6 العشية ما يجي عندنا المكازات 2 الليل ولا 1 الليل. والتجربة هذه درناها روعه روعه، وفقكم الله الاخ حكيم ويسامركم امين. روعه روعه الحلو. عزلهم اخويا راه ما كيجاوبوش. هي اخويا الحلو ها كيهضروا في التليفون معاك واحد شوية نقولها لهم. ها قلتها لا عبد الواحد عبد الواحد عبد الواحد فؤاد جوج بياسات ديال الباجو اللي فيه 6 كيلو. ها قمرو اللي كيتصاوب لها نبيعو مصوب المليح. ها هو شفتوها دارتو في الماء. علاش كديرو في الماء؟ هو الاول باش هاد الجلدة تكون دغيا تحيد. من كديرو في الماء ديك الجلدة كتكون رطبه، ديك الجلدة القاصحه. كاع اللي كينقو قمرون كيديروه في الماء كلشي. الحلو المهم راكم معزولين. قول لينا الحوته اللي مخطاه شنو سميتها؟ زهيره ما عرفتش، ما نعتي لي بالضبط صراحة، ويبقى الاثر الله المستعان امين. ونتمنى المهم هادشي اللي كاين، نتمنى تكونوا فهمتوني. بالنسبة للاثمنه ما كاينش شي فرق، كاين واحد نقولوا واحد 40% ديال الانواع بحال في الثمن، 21% 30% كاين اختلاف شي حاجة اخرى. المهم شي حاجة المهم واحد شوية. دابا اكادير الا مشيت تطلع ثاني الثمن اكادير غيطلع كامل الثمن. ودوك الناس اللي حاربوني وسمعت نتكلم على هذه النقطة. تحياتي ل admin الشأن المحلي اكادير، admin ديال الشأن المحلي اكادير، يعني عنده groupe متخصص في الشأن المحلي ديال اكادير. اي حاجة دايرة ضجه في اكادير كيتكلم عليها. ناض ذاك النهار السبت تكلم عليا، ناضوا ليه بلا ما نسمي وراكم اغلبية عارف، ناضوا ليه راه حكيم داير لي اشهار عطيك الفلوس. واش انا اولا انا ما غاديش نحتاج اشهار، ثانيا اللي قالوا عطية الفلوس شحال غنعطيه انا؟ نعطيه 300 درهم 400 500 1000 2000 نعطيه كاع مليون. الناس بغاو يخسروا الملايين غير باش يعرفوا الهوية ديالو، ومن زمان وهي الهوية ديالو مجهولة. وانا العلاقة اللي عندي معاه علاقة افتراضية مبنية على الاحترام، يعني كنعرفوها في الانترنيت. عام هذه اخر مرة دويت معاه حتى مؤخرا، والبارح صيفط ليه message، اعتذرت منه باش يسمح لي، سمعتي السبان في طريقي. الناس ناضوا ليه. لا علاش؟ انا عارف دوك اللي دخلتوا لل groupe الشان المحلي مدينة اكادير راه غيبان لكم الا دخلتوا ليه. وهو الناس بغاو يخسروا الملايين غير باش يعرفوا الهوية ديالو شكون هو. هو ما معروفش نهائيا، اي حاجة دايرة ضجه كيتكلم فيها. دخلوا غتشوفوا بالضبط شي تعاليق راه، ولكن راه معروفين. ومن التعليق كنفرق ما بين التعليق اللي غادي ينتقد ديال المستهلك او الزبون وبين التعليق ديال التاجر. اشنا هو الفرق بين التعاليق؟ انا نقول لكم الفرق بين التعاليق. الزبون او المستهلك من كيتقدى شي حاجة مثلا، المهم الزبون من كيعلق، نقولوا من كيعلق مثلا غيقول لك فلان باع لي الحوت قديم، فلان مشيت عنده لقيت الحوت عيان. هذا هو التعليق ديال المستهلك. اما التعليق ديال التاجر، وانت يا داير هذاك اشهار، وانت يا انت، يعني انتقاد شخصي، كيضرب في الشخص ديال فلان، ما كيضربش في المنتوج ولا في شي حاجة اللي كيبيع. هنا هو الفرق، حيت التاجر ما كيتقداش الحوت، هو كيبيع الحوت حتى هو كيبقى فيه الحال، يعني كيديروا وعارف هذيك faux compte، عارف ديك المجموعة ديال faux compte راه عارفهم واغلب الناس راه عارفينهم. عادل ابو ادم، خويا حكيم، واش هذا الحوت بلدي ولا رومي؟ توحشت هذيك الضحكة الشريره. عادل ابو ادم، تحياتي لك اخويا عادل ابو ادم. لافي، السلام عليكم. السلام سلمى، برافو عليك، عقلية مستثمر ومواطن، فكرت في المواطن البسيط. تماما اختي سلمى، ضروري ضروري، يعني من الضروري، وكنحاول كنديروا ماشي جهدنا، كنديروا اكثر من جهدنا. راه هو لو مثلا المهم واش باقي التونه في اكادير؟ باقي التونه في اكادير. مصطفى مولاي درس التونه فيها 200 كيلو، تبرعنا بها. راك شفتوا التون، تبرعنا بها. راه قلت لكم اكادير اورير راه مدينه اورير راه مدينة او لا قريه، نقولوا حنا قريه، ما نقولوش ماشي قريه، نقولوا جماعة ولا قريه، وبعيد على اكادير، واكادير بوحدو. المهم اوريره بوحدو واكادير بوحدو. اكادير كما قلت لكم غيبقى نفس الثمن ونفس غتبقى ديما باش ما عمرو يطيح في الثمن. خويا باش نعرفوا الحوت باقي جديد؟ زهيره، اش غنقول لك؟ هذا السؤال باش ما حنا كنزيدوا لقدام وباش ما بعد الخداع كتطور، والا هذا الشيء كيتطور من هنا لقدام، ما بقيتيش تعرفي الحوت جديد الا لا كنتي حريفي. بالنسبة للفوشامه، فوشامه معروفة عينا كتكون حتى شوية صعيب تعرفيه. تصوري انت كيجدوا الحوت congelé، كيديروا له السلوفان الفوشكه ديالو، بلاتي حيد، كيديروا ليه الفوشكه ديالو العين ديالو. تصوري انت تخرجي حوته congelée عندها نفس العين هكا والفوشكه حمراء. عوض قديما او لا من قبل كانوا كيشدوها كيديروها في الماء واحد ساعتين ولا ثلاثة تديفيجرا عاد كيخرجوها. دابا لا، دابا كيشد الحوته congelée بحال هذه مثلا، هي congelée حجره. مثلا انا غنبيع الحوت نهار الثلاث، كنجي 2 بالليل كنحطها بوحدها في شي بلاصة سخونة شوية بحال هكا مثلا المكان، كنخليها بوحدها ديفيجرا، كديفيجرا. فاش كديفيجرا بوحدها، الحوت اللي كيديفيجرا بوحدو congelé كيبقى نهار الى 8 السوايع، يعني حتى النهار يبقى من الصباح حتى 4 العشيه، ما بين 4 العشية ل 5 العشيه، 6 العشيه، عاد تحمر لي عيني. وإلا مشيتي تصوبتي قبل هذا الوقت هكا تصواب ما غاديش تحمر لي عيني. مثلا مشى تصوب ما غاديش تبان العين وداك الشيء، عاد تحمر لي عيني. الحوت اللي كيدار في الماء كتحمر لي عيني. المهم غنقرا شي التعليق ويعطيونا. المهم القضية صعيبة شويه، من كلشي تطور كلشي. الله يعطيك الصحة والعافيه، الله يعطيك الصحة خويا مجيد. ومن كتشوف هذا الكم الهائل ديال الدعم في اكادير، هذا الكم الهائل ديال الناس كيثيقوا فيك بعينيهم مغمضين. تصوروا انتم كاين اللي جا عندي اقسم بالله العظيم قال لي بغيت تجي تشري الحوت، ماشي خصني الحوت، كدعم بغيت ندعمك نتايا باش تبقى ديما. واش هادشي غيخليك تزيد في الثمن؟ ما مستحيل، ما يمكنش. واخا تخدم فابور، يعني تخدم فابور، يعني كثر الدعم. يعني خصكم تعيشوا هذا الشعور باش تعرفوا. من كتشوف واحد شحال ديال الدعم بزاف ديال الناس. خصنا نشوف على الشمال تطوان طنجه محمد فايد باقي تما التونه كاينه فكادير، مولاي ادريس كاينه فكادير. العربي خويا حكيم توصيلت مارو الرباط كاينه، خويا ادريس كاينه، صوني اليوم كاينه. فرار علاء، خويا حكيم كتشرينا في الحوت ولكن ما كايناش نفس الانواع. فرار علاء ما كاينش نفس الانواع، ولكن ها واحد يومين ولا نهار غادي يعود يكونوا نفس الانواع، غيكونوا يعني غيكونوا بالنسبة لنا لقدام غادي يكون نفس الانواع، غادي يكون غيعود يكون كل شيء. مع دابا مربجين شوية وباقي القضية جديدة شويه، باقي فهمتي، كاين الحوت بحال قلتي مركزين على تما اكثر منا شويه، ولكن غادي ان شاء الله غير une fois يتقاد هنا ويتقاد هنا ويتنظم كل شيء غادي يكون نفس الحوت، غادي يكون غادي يكون الحوت كامل. ابو محمد مصطفى سول لي اميمة على ذاك ال bon، واش باقي كتسالني فيه شي حاجه؟ ما محال ابو محمد مصطفى، محال. غنسولها. عبد الرحيم العمراني، السلام عليكم، الله يبارك لكم. واش كاين توصيل الرباط؟ كاين خويا عبد الرحيم، كاين، قلت لكم كاين صافي نهار الاثنين. خديجة النصيري، ولدي حكيم الله يحفظك ويسر امورك، امين. خديجة النصيري، امين. حكيم بغينا ندوزو ال commande. سلمى، ما شفناش الحوتاوري، الله يسهل لكم. الناس اكادير كاملين يستافدوا من انخفاض اسعار الحوت، امين. اختي سلمى، بلاتي واحد شويه، هذا نقطع live، بما نقطع live وشوفي راه عطيت الاثمنه. واش ممكن التوصيل لبيكرا؟ العربي، هذه النقطة نسيت ما قلتها، فكرتيني فيها. التوصيل كاين، راه درت واحد العنوان غيجيكم في شكل، كاين اللي غيقرا وغيضحك عليا. التوصيل لجميع بعض المدن. انا درت الشرح تاعي بوحدي ودرت الفهم ديالي بوحدي. المهم المعنى تاع اللي قصدت بها هو ان بحال بيكرا، بحال تيزنيت، بحال تارودانت ما كاينينش. هادشي اللي قصدت بها، الجميع بعض المدن. كاينين وجده، كاينه تطوان، كاين الحسيمه، قنيطره، فاس، كلشي اللي بيتي كاين. وان شاء الله هاد الايامات الجاية راه يعاود يكون الحوت كامل، وشوية بشوية ما غاديش يكون شي فرق كبير في الثمن، ولكن حنا غنحاولوا نزيد واحد شوية التضحية من القدام، نحاولوا نزيد واحد شوية التضحية وتنقص واحد شوية الثمن عاوتاني حتى هو. مثلا هنايا يكون واحد الفرق ديال 3 دراهم حتى 4 معليش، ولا جوج ماشي مشكل. المهم وغير هو اكادير يبقى طيح فيه الثمن ديما. سمعكم حكيم حينتي كي دابا انا ساكن جبدوني. ابراهيم، السلام عليكم حكيم، الله يوفقك ونشوفك في جميع المدن المملكة ان شاء الله. ان شاء الله خويا ابراهيم. ابو محمد مصطفى، الله خويا بيقرا ما يقدش لي ما بيقرا ما نقدروش، بيقرا بحال تي بيقرا، تيزنيت، تارودان. مروان، اللهم بارك خويا حكيم، امين خويا مروان، وفقكم الله، امين. خويا رشيد الشاطر، تحياتي لك. حتى يدخلوا الشالوتيات وتشوفوا الحوت غادي يولي رخيص. مولاي ادريس، متفق معاك 200%، ماشي 100%. حوت الشالوتيات او حوت اعالي البحار من الحوت اللي كيطيح الحوت في الثمن الاخرين. ملي كيدخلوا الحوت ديال اعالي البحار كثير، مثلا دخلت كرامة كثيرة غطيح كرامة في الثمن، دخل ال sole الكحل غيطيح ال sole الكحل في الثمن، دخلت السانديه غطيح السانديه في الثمن، الباج حوت القشرة كله بجميع انواعه غيطيح في الثمن. الحوت اللي خلى هذا العام هذه الاخر الحوت باقي طالع واحد شوية هو ان حوت اعالي البحار ما كاينش كاع الشالوتيات. حكيم تبارك الله عليك، الله يحفظك خويا عبد الله عبدو. فؤاد الرباط كاين اخويا فؤاد. اي اش فكرتيني واحد ال commande مهم. لا صافي ماشي مشكل، قال لي السد الشيء. مع فؤاد، سميتك فؤاد، واحد السيد واحد الزبون عطاني واحد ال commande نهار السبت فؤاد، وكنت درت مع السبت الجاي، ماشي مشكل. حكيم، هذيك المبادرة الله يرحم بها الوالدين، وخص الناس تعرف باش الناس الدروش اللي كيتسناو امتى ينزل الثمن الحوت باش يشرو ولادهم، ماشي ديما ياكلوا السرين. الناس يعني مسيره لهم يخص شوية بين على قد الحال، الله يكمل بخير. واخا الناس كتقول الحوت رخيص، راه كاين اللي كيتسنى امتى يوز الاقتصاد باش يولدون سيو الناس الله يحفظك. ام البنين، وتا فاش كتشوف الناس كيتسناو الزحام مثلا وكيتسنى النوبة وكتكرفس معاك وكتعطل، راه ما يمكنش ماشي تعطيه الحوت بثمنه، غتعطيه ليه فابور كاع لو اقتضى الامر وكان باستطاعتك مثلا. وكاين كما تيقولوا العين قصيرة واليد طويلة، يعني كون كان الامر تعطي ليه فابور. تشوفوا داك يعني داك تحضروا داك. لا يعطيك الصحة النزاهة في التعامل. قولوا المهم تجاوبني باش ندوز commande الحلو. هي دابا اخويا الحلو دابا كون راك تهضر في التليفون دابا نقولها ليها. ابتسام الزرهوني، المهم حنا نستافدوا البارح من الحوت ديالك، كنشكركم مراكش على الجودة والمصداقيه ديالك، امين. ابتسام الزهراوي تاع ابتسام الزهروني و الثمن l'espadon، l'espadon ما كاينش خويا عثمان، l'espadon ما كاينش. عبد الحليم، اللهم يسر، امين خويا عبد الحليم. واش كاين التونه فكادير؟ كاينه فكادير مولاي ادريس، كاينه فكادير. الزعير هنا التونه كاين واحد الفرق ديال التونه. شرينا تونه رخيصه، راه حنا درناها رخيصه، ما استغلينا السوق، ما درناش الاحتكار. هذيك التونه فيها 200 كيلو ولا 210 ولا مع 220، كان بالصطنع تنديروا ليها 60 درهم ولا حتى 65 غتمشي وحتى 70 درهم غتمشي، وما كنستغلوش نهائيا، يعني ما استغليناش داك الشيء. وانتم غتشوفوا الثمن ديال التونه اليوم في السوق اش داير، غيدير 65 70 اليوم. راه الفرق، راه الثمن ديال البارح، هو البارح كان رخيص على اليوم. اليوم راه اصبحت الاثمنه غالية وداخله المنزله، داخله وكل شيء في راسو، داخله المنزلة كل شيء في راسو. نهار الاربعاء ما خدامش ال marché، كل شيء في راسو، الحوت ما يكونش هاد السيمانه. اليوم اصبح الثمن غالي، يعني حتى التونه راه انتم راه غتشوفوا واش كاين. وحنا راه بغيت نشري محل قريب الكويره في البلان، سنة ونص غيكون موجود. جا على الطريق مقاومه، اتصل بيا نعطيك المعلومات. رابية، بغيت تشري محل قريب، المهم نشوف، المهم انا نسكاني التعليق تاعك يكون خير، نسالي ونعيط لك ونشوف. كوربينا ما كي ابراهيم ما كايناش الكوربينا للاسف. طريق خويا حكيم، من خلال تجربه في الميدان افضل واش اسم المتوسط ولا ديال الشمال؟ خويا طريق الشمال، الشمال. الشمال. وبالنسبة لحوت الصحراء تقريبا حوت القشرة دابا حنا غنتكلموا على حوت الصحراء ماشي من منطلق الجودة، باش نتفاهموا على هذه النقطة. غنتكلموا مثلا يكون نيت حي، مثلا كاين حوت الصحراء اللي كيكون عيان مع الطريق وحوت ال pélagique وشي حوايج وشي حاجة، كيكون الحوت عيان، كيوصل الحوت ديال الصحراء عيان. ولكن كاين الحوت ديال الصحراء اللي هو حي، حنا غنتكلموا على الحوت ديال الصحراء اللي هو مليح الحي. مثلا حوت المقله ديال الصحراء كله باسل. السبب علاش وكيفاش ما نقدرش نقول لكم الجواب. باسل يعني كرامة ما فيها ما يتكل، من friture ما فيها ما يتكل، كاع الحوت friture ما فيه ما يتكل. كنقول لكم يعني مثلا طلعوه حي، حي كيطلع حي. حوت القشرة زوين، منهم الكوربي، حوت القشرة كيكون زوين معليش، حوت القشرة هو هذا. الماء حتى الماء اللي كاين تماك، الماء باسل شوية، اغلب الناس تما راه كيشروها الماء ديال الحانوت، خصوصا في الداخلة تماك. المهم هادشي اللي نقدر نقول لك على الفرق. اما بالنسبة للجودة، الجودة على حساب الطريق، مع كيكون الطريق بزاف ولا البياخي بزاف وشي امور كيوصل الحوت عيان، وكاين بعد الحوت ديال الصحراء اللي كيوصل حي. الارزاق عبد الله، السلام عليكم. السلام الحلو خويا حكيم، الله يبس عليك ولاد الحرام. امين اخويا الحلو، وراه كون شتي ما بيش كاع نتكلم، كون شتي اش داروا. خليها نهار السبت والحد. مريم صباح النور وميسر. امين مريم، طولت عليكم ال live شوية واخا ما سخيتش نقطع. الرزاق عبد الله ميسر. امين اخويا الرزاق عبد الله. عادل ابو ادم خويا الله يسهل لك. امين خويا عادل ابو ادم. شي صنور يكون سنين الحليب كاين اخويا عادل كاين شي فراخ تماك. الرزاق عبد الله ميسر. امين خويا الرزاق عبد الله. فريد السلام عليكم. السلام خويا، توصيل جديدة كاينه، توصيل تارودانت لا الرزاق عبد الله تارودانت. اخويا حكيم سولي اميمة واش بقى نسولها. ابو محمد مصطفى غنسولها. سلام اخويا حكيم، الى الامام ان شاء الله. امين خويا حفيظ بن ابراهيم. وراء كل نجاح هذا. ابو حسن علاش الحوت غالي في اكادير مقارنة مع مدن قبال اكادير؟ هو راه تيزني منير. احنا جايين راه الحوت راه نهار الحد السبت والحد راه طاح في اكادير، طاح وغادي يطيح. انت غتشوف الناس دابا تيزني تا هو 9 هو عندي. المهم غيطيح ان شاء الله اخويا منير، غيطيح في دوك البلايص. الثمن ديال الحداد والله عطيت الاثمنه 40 درهم الغليظ، 40 درهم خويا عبد الرحيم. كم ثمن الدرعي الطبيعي وثمن ايمن ما نقدرش نقول لك حتى شي حاجة على الدرع المربي، الا ان الدرع المربي كيكون نفس الحجم، كتلقى كلشي قد قد. اللي ماشي مربي راه كيكون شي كبير شي صغير، كل واحد هو. وبالنسبة للثمن الدرعي اللي كنبيعو في اكادير 175 باش كنبيعو في الكويره المحل اخر هنا ما كاينش. المربي ما نقدرش نقول لك الثمن تاعو، ما عنديش عليه معلومات من غير هذا. مع راه ال domaine الحوت المربي ال domaine ديالو بوحدو اخويا ايمن. اللهم يسر. امين خويا سعيد. اثمنه قمرون صغير ولا كبير 48 ال moyen و60 درهم الغريب. تحياتي حكيم، تحياتي لكم محمد. اللهم يسر. امين خويا نجاة. كيبان لي طولت شوية ال live باش تخلي الناس تشوف ال live. تحياتي لكم كامل، والله ما كرهت بغيت نقرا التعاليق كلهم عاد نقطع ولكن ما قدرتش. عزوزي التوفيق. امين خويا عزوزي. اللهم يسر. امين خويا جليل. السبب جوده السمك هو المرعى. محمد التوصيل الورزازات لا ليلى ورزازات لا. السلام عليكم. السلام. ويوسف الرئيس تحياتي للجميع، تحياتي لك. وهادشي اللي حلو الله يسر لك. راني دابا نمشي نقول لامي ما تجاوبوا. وتحياتي لكم كاملين الاخوان، شكرا الناس اللي كيتفاعلوا معنا والناس اللي كيبارطاجيو والناس اللي كيدعمونا. وحنا في المبادرة مستمرون وعلى العهد باقون، وغادي تبقى المبادرة ماشي افتتاح ولا شي حاجة، غادي تبقى وغتبقى ان شاء الله ديما، وهكا غتكونوا ان شاء الله. المهم غادي تبقى ديما غادي تبقى، ولو بالخطيه ولا بالرباح ولا باش ما كانت غادي تبقى. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، وتحياتي لكم كاملين والسلام عليكم.